سر خطوبة أحمد الخفاجي وساندي جمال أخت تمارا جمال. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصل كل جديد. السر باختفاء انه ما قالوا خطوبتهم واختفوا عن الانظار احمد الخفاجي وساندي، انه الناس كلها تعرف احمد صاحب علاقات وهواية، وساندي بعدها صغيرة وجديدة على الساحة. يعني هي كانت كلش مرتبطة ويا بيت رشق ومرتبطة ويا الأغلبية وتطلع وتطب وياهم. ليش خفت علاقتها بأحمد الخفاجي؟ بسبب ارتباطات أحمد السابقة، وأحمد له هواية يعني ارتباطات، وأصلا كان كل الناس يعرفون إنه على أساس هو مرتبط بنور مازن، وقبلها ارتبط بشيماء قاسم ورويدة وغيرها. فالسبب هنا إنه هو بسبب كثرة علاقاته، فرادت ساندي إنه تكون علاقة حقيقية وتنخطب يلا تعلن، حتى لا تصير مثل العلاقات السابقة الأحمد الخفاجي، وإنه يثبت حبه إلها. مثل ما تشوفون نور هي بالوسط بيناتهم اثنيناتهم، فيعني إنه هي مو هي خطيبته وساندي هي خطيبته، وأحمد وساندي اثنيناتهم ما نشروا، اي تي بالعربي هي اللي نشرت، وبعدها أحمد لحد الآن ولا ساندي نشروا وقالوا أي شيء عن خطوبتهم.